واش عمرك حسيتي بالوجع في صدرك غير حيت شي واحد خرج من حياتك وبقى عايش في بالك؟ كتفيق وكتنعس عليه، كتسمع أغنية كتفكره، كتدوز من بلاصة كتوجعك، وباقي كتسول كيفاش نساه. الحقيقة المرة هي ماشي كتنسى بسرعة، ولكن كتعلم تعيش بلا به. أول حاجة خاصك تعرفها، تعلق ماشي حب ديما، مرات غير خوف من الوحدة. وداك الفراغ اللي حاس به دابا راه ماشي حيت هو كان كلشي، ولكن حيت انت عطيته أكتر من خاصو. باش تبدا تنسى، ما تبقاش كتراقب، ما تبقاش كتقلب في الأخبار، وما تبقاش كتعذب راسك بالذكريات. كل مرة كتراجع الماضي كترجع توجع قلبك بيدك. سمح لراسك تحزن، تبكي، تضعف، هادشي طبيعي، ولكن ما تسمحش للحزن يولي عنوانك. رد بالك، انت تستاهل واحد يختارك كل نهار، ماشي واحد خلاك مرة واحدة وتهنى. النسيان ما كيجيش فجأة، كيجي نهار كتفيق وما كتفيقكش أول حاجة، وداك النهار راه قريب، غير صبر وكن رحيم مع راسك.